السلام عليكم البنات، كي راكم؟ توحشتكم. اليوم جيتكم بال vlog جديد، راه مخلط بزاف، فيه بزاف صوالح. المهم اول حاجة غادي نبدا لكم بها هذا كرم bien sûr باش ندير المحشي المصري، توحشته بزاف، تاني اختي توحشاته. المهم هنا كنت دايرة الماء يغلي باش نحط داك الكرم، دوك تشوفوا ندير الملح. تما كنت دايرة مكرونه للصغار كانوا جاعوا، كنت تعرفوا المحشي يشد، ما لازمش ديروه في نهار وتاكلوه في نهار، à part الا نضتو بكري ودرتوه بكري زعما بكرتوه له، بصح الا درتوه retard لازم ديروا فطور ولا عشاء معاه. المهم انا درت لولادنا، ولادي ولاد اختي وكاع ولاد خويا كانوا هنا، درت لهم مكرونه، من بعد درت للمحشي. المهم اول حاجة درتها هنايا درت الكرنب يغلي شوية يطيب، وراني نضرب في طماطم. هنا جيت هنا قطعت حبه بصل، هذا سمن روابي جبته معايا من مصر، درت مغرف وزدت عليه شوية زيت. المهم البنات قبل ما نبدا اي حاجة دعموني بال like ودعموني بال j'aime يعني وال abonner وديروا لي partage، وشكرا شكرا شكرا بزاف البنات على اللي راه يدعم فيا. على بصح راكم البنات ديروني المشاهدات، على راهم مشاهدات بزاف ما شاء الله، على ال partage وعلى قصدي عفوا على ال j'aime وعلى ال abonner. البنات تهلاو فيا باش نشارككم كل جديد ان شاء الله. المهم هنا شفتوا courgette كنت اورتها لي اختي، ودرتها ça y est c'est bon. هنا درت طوماطيس، درت les épices، درت الحرور، درت سكنجبير، كمون، شوية فلفله حمراء، درت شوية البهارات تاع اللحم، تاني كان عندي شوية زعفران. الحاجة الوحيدة اللي ما درتهاش هنايا هي شايله يا ربي ايه القزبره الناشفه. القزبره الناشفه تتباع هنا عندنا، mais اختي كي راحت شرات صوالح نسات وما لقاتليش تاني هذاك الفلفل الاخضر تاعنا الكبي الصغير. شتو حنا تاعنا تاع الجزائر، الجزائريات اللي عايشين في مصر راهم شايفين الفلفل هذيك الصغيرة الكبي صغيرة، حنا عندنا لا الكبي كبير ما شاء الله كبير، ما لقيناش هذاك الصغير باش نحشيه فما جابتليش. وتاني ما لقيناش حاجة واحدة اخرى، الباذنجان هذاك الصغير تاني ما صبناش، حنا عندنا غير داك الدنجان الكبير. وتاني ما لقيناش الشابات البنات، والله العظيم كنت تنرفيت بزاف mais ما صبتش الشابات، حوست عليه كاع في ال marché ما لقيتهش. وعاودت رحت عند العطارين قلت بالك يبيعوه ناشف كيما القزبره الناشفه، ما لقيتش، قالوا لي ما نعرفوش كاع هاد الشابات هنا في الجزائر. mais اختي تسكن في تيارت قالت لي بالليل لا في تيارت عندنا كاين الشابات، كي تروحي تقول لها الشبت يعطيك، سمحنا يقولوا لها الشبت. l'essentiel هنا كي درته بلا شبت تما ما ولاش يبان محشي، ما ولاش يبان محشي. انا موالفين خواتات راجلي ربي يحفظهم، البنات تما في مصر يديروه بالشابت والخضره. هنا درت الخضرة mais كان ناقص الشابت. المهم هنا كنت حطيته هنا البنات، بغيت نقول لكم ثاني واحد الملاحظة، الكرم ما عرفتش كيفاش نلفه، غبني زعما تعبني بزاف، parce que جدور مجدر غير جدور، ما كانش ورقة طرية وباينه. فلفيته والله بعد عناء، بعد تعب، بعد المهم حلفت قلت لهم ما نزيدش ندير لكم محشي في الجزائر في الصيف، في الشتاء يقولوا زعما باللي يكون شباب ماشي جدور. هنا كان تعجل لي و bien sûr نتحلي فما جانيش الشباب، انا بروحي من نهار الاول كيما درت له الشابات فما طلعتليش فيه، زيد الكرم تاني ماشي شباب. المهم هنا البنات بعد ما فطرنا رحت انا واختي ربي يحفظها، رحنا لقديل باش نشرو القوابس تاع الكاطو باش نديرو ال gâteau، la salle باش نوزعوه على الناس. المهم هنا كنا رحنا جبنا القوابس، كنا نسينا باش نشروهم، انا والله غير نجرو منه منه من شفتو في les vidéos اللي فاتوا، قلت لكم اقسم بالله لا رانا في فايت شهر نجرو، mais الحمد لله ça y est هذا اخر يومين للعرس، هذا كان بيومين قبل العرس. هنا راني نصور لكم البنات في قديل، اللي تسكن في قديل هنا وتسكن فيه مصر تخبط ال j'aime ودير ال abonner. البنات كثروا لي ال abonner وكثروا لي ال j'aime البنات، والله نشكركم بزاف بزاف على الدعم تاعكم، المشاهدات راهم ما شاء الله، mais زيدوا كملوها وزيدوا طلعوني ودعموني باش نشارك معكم كل جديد. المهم هنا هادو هما القوابس، هنا كنا جينا c'est bon جبنا هاد القوابس، ها عملنا. 4 في القابصه. هنا كاع رانا متعاونين. هنا البنات كانت 3 تاع الصباح، ترقدنا ولادنا عادك باش بدينا نستفوا في الكاطو. هنا درنا هما تاع العروسة عرضوا 150، حنا 150. mais هنا هاد المونتاج راني نديرها لكم من مور العرس بيومين، parce que والله لا مازلت عيانه ودرتها لكم. mais حنا جاو كثر من 300، جاو واحد 330 ولا. فاحنا الحمد لله toujours نديرو الزياده، الزيادة مليحة. المهم هذه هي البنات ال chambre اللي قلت لكم تاع خويا، كي صورتها لكم شفتوا كي كتعادك تتبنتر، كتعادك ما فيها والو. هنا c'est bon، هنا كانوا جابوا الفراش تاع العروسة وصوالحها، جاو خواتاتها فرشوا سقموا الدار. l'essentiel هذه هي chambre تاع خويا بعد ما تسقمات وتفرشات وكل شيء. عقوبه كاع للعزاب واللي يبغوا بعضهم بعض، يا ربي تكمل لهم بالخير وعلى خير يا رب العالمين. المهم هذا هو الشكل النهائي كاع تاع ال chambre، على ما داروها blanc بال beige جات سينما. même ال placard داروا glissière، دوك نوريها لكم. ها تاني بيج، كلشي ما شاء الله جا شباب. هنا البنات خواتاتها هما اللي طبقوا لها قشها، حنا كنا طبقنا قش خويا، بقات غير قش اختهم، هما دبروا لسانهم في كل شيء. ها حنا قش خويا راه لتحت ما جاش بزاف، parce que صوالح المشتا درناهم تحت ال chambre تاوعه، قال لك ما ديروهم ليش هنا في البلاكار تا يفوت الصيف وقلعوا لي صوالح الصيف ودير لي هي صوالح الاخرين تاع المشتا. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي تاع هذا البخور كشغل. ها بخور البنات، ايه هذاك هو ال costume اللي لبسه، هو ما لبسش الكلاسيك، لبس هكا كيما راكم تشوفوا. même السروال جاي شغل جاي ماشي كلاسيك، جاي ما على كاع كيفاش. ايوا ولبس معاه ديك الاديداس ال blanc اللي كنت نوري لكم فيها دروك، قال لك هكا راهم يلبسوا العرسان راهي la mode. المهم هنا واخيرا هنا بالنهار قبل العرس، هنايا راهي 3 تاع العشية، راني رايحة انا وخويا العريس هو اللي راه يسوق واختي تاع المانيا ربي يحفظهم ان شاء الله. رانا رايحين لمدينة جديدة. علاش رانا رايحين لمدينة جديدة البنات؟ رانا رايحين لمدينة جديدة parce que حنايا قعدنا توالا. انا déjà كنت كيما قلت لكم كريت الشدة، كريتها في ال bleu، دوك من بعد نحط لكم الصور في اول الفيديو دوك تشوفوهم. هنا كنا رايحين مدينة جديدة، كنت نصور لكم شوية تاني طريق. البنات الوهرانيات خبطوا ال j'aime، ما تنسوش تاني ال abonner وال partage باش يوصلكم كل جديد. دعموني البنات، دعموني و merci beaucoup والله على المشاهدات. المشاهدات راهم ما شاء الله ولا فرحتوني بزاف. على بالي قناتي بكم تطلع بكم تهود البنات، ربي خليكم ليا ان شاء الله. المهم هنا كنا طالعين مدينة جديدة، هنا راني نصور لكم في الطريق. دوك نفوتكم على الحمري من جهة ستاد 19 جوان، نظن راني قريبه نوصل له، دوك نوريها لكم. انا حمري جداتي، انا تاني حمري، نصي كبر في الحمري ونصي في مديوني، parce que جداتي الله يرحمها، خوالي، ماما، انا اصلا زايدة في الحمري، حمراويه. ها 19 جوان، شوفوا ستاد هنا قليل ملعب الزمالك والاهلي وكاع جاو لعبوا هنا. الزمالك خطره دا شحال قبل ما نتزوج انايا، هادي فايت 10 سنين وقيله ولا 10 ولا. المهم هنا رانا داخلين وين؟ المديوني. مديوني مديوني مديوني، شنو نقول لكم على مديوني؟ مديوني زدت فيها، تولدت فيها وكبرت فيها شويه، ماشي بزاف، كبرت فيها حتى 12 عام، قريت فيها في المدرسه. ايا ورحلنا، رحنا لبلاصه واحدة اخرى، الحمد لله قدر الله وما شاء فعل. بابا مات الله يرحمه، فما جاناش القعد في ديك الدار اللي كنا فيها، فرحنا للشقه تاعنا كانوا عاطينها له الله يرحمه تاع الشركة تاعه تاع السوناتراك، فرحنا سكننا فيها، ما بغيناش نخلوها فارغة. المهم هنا دوك نوريكم الحومه تاعي اللي كبرت وزدت فيها، هذيك اللي قربتها لكم، الحمد لله يا ربي. المهم احنا مديوني يقعد في القلب ما ننساوهش. المهم هنا كلشي تبدل في مديوني، انا انخلعت كي شفت هادو غير صحاب ال faïence. هنا كان دوش وحمام قلعوه، راهم غير صحاب ال faïence اللي يبيعوا ال faïence وكاع. الحمد لله يا ربي. المهم هنا صاير انا ها رانا في الخرجه تاع مديوني باش نطلعوا directement مدينة جديده. راكم تعرفوا مديوني والحمري من جهة مدينة جديدة وبولونجي وكاع، غير منا من جهة مدينة جديده. فصاي حنا غير ها feu rouge دوك نحبسو ومن بعد directement نطلعوا direct. المدينة الجديدة. المهم انا قلت لكم انا رايحين نكملوا الصوالح اللي بقاو لنا. هنا كنا رحنا باش نجيبوا صوالح الحزام. صوالح الحزام البنات كما نعرفوا حنا العروسة الجزائرية هي اللي عليها صوالح الحزام، كما نقولوا الدراجي، الحلوى، الكوكاو. بصح تاع العروسة قالوا لنا هادو عليكم، معليش ان شاء الله غير طيبوا لهنا. كل شي يفوت وكل شي فات صحيح الحمد لله. هنا ندير لكم في المونتاج، قلت لكم بيومين من مور العرس، وطولت لكم الفيديو البنات، سمحوا لي، parce que على بالي راني نتاخر عليكم باش نحط لكم فيديو. هنا صاير انا لحقنا البراكس بروكس، غادي ندورو مع ال rond-point باش يحطنا directement غير من جهة السبيطار بن داود، يحطنا غير تما وندخلو حنايا من جهة الجامع. غادي ندخلو ودوك تشوفوا معايا. ها البنات راني قريبه، صاي البنات راني قريبه نولي لمصر. غادي نتوحش كاع وهران، غادي نتوحش هاد البلاص، غادي نتوحش كل شيء. الحمد لله يا ربي، فوتها 3 mois قعدتها، ما باقي لي والو، ما بقاش قد اللي فات الحمد لله يا ربي. ونروح تاني لداري، توحشت ما نكذبش عليكم مصر، توحشت داري، اللمة مليحة وكل شيء و la famille. عيطت العيد الكبير، راني من قبل العيد الكبير هنا، راني اسبوع من قبل العيد الكبير هنا. المهم هنا وصلنا مدينة جديدة، اول حاجة شريناها قرعه ما باردة، كنا عطشانين، كانت سخانه بزاف. المهم هنا البنات دخلنا عند هذا يبيع غير الفيرزاجي ويبيع غير البدعيات الشابين وغير الجلالي بالشابين. هنا البنات دخلنا هنا الجلابه من المليون، من 500 وطلع. هنا جلابه دير مليون، mais صوالحه زعما بصراحة البنات qualité خطيرة شابه بزاف. دوك نوريكم واحد البدعية تاع فيرزاجي عجبتني وعجبت اختي. اختي قالت لي ان شاء الله قبل ما نروح لالمانيا هادي هاي البنات تعرفوا كي دايرة qualité تاع الكتان تاعها، كلشي فيها يعجب. قالنا 850 mille. اختي قالت لي كي نقرب نروح لالمانيا نشريها. انا bien sûr عجبوني الجلالي، نموت على الجلابه. انا في مصر ندور في اسكندرية بالجلابه، ماشي دايما، خطرات تبان لي على الجلابه نضرب الجلابه والبلغه هيا، ونروح لل marché، نروح لبكوس، نروح للساعة. البنات شكون تسكن في اسكندرية؟ شكون وهرانية تسكن في اسكندرية تعرف بكوس والساعة وخالد بن الوليد وهاد الصوالح؟ ايا دير لي j'aime. انا ما نكذبش عليكم، النهار الاول ما كنتش نعرف، mais دروك الحمد لله يا ربي، ça y est من ولدت، ربي رزقني بالصغار الحمد لله يا ربي. عقوبه كاع اللي ما عندهاش الصغار ربي يرزقه بالذريه الصالحة. بصح شوالا الصبر الصبر الصبر، ودعوا ربي وكاع ان شاء الله ربي يرزقكم. المهم هنا دخلت عند هذا مول plaqué or انا واختي. انا شريت حزامه argent كانت خاصني القفطاني، واختي شرات ثاني حزامه argent وثاني doré. المهم هنا هذا عنده كل شيء البنات، عنده ال doré، عنده ال argent، عنده صوالح simple، عنده صوالح الشدة اللي تحوسوا عليها، الجوهر. المهم هنا ça y est كنا شرينا من عنده وخرجنا. وين جينا؟ جينا لل marché تاع مدينة جديدة وين ما يبيعوا صوالح les gâteaux. رحنا وين ما يبيعوا هذوك صوالح les gâteaux، les caissettes، les moules تاع البسكوي وصوالح. المهم هنا جينا كيما قلت لكم الدراجي والحلوى والكوكاو، جبناهم. انا كنت نصور لكم، شوفوا البنات الصوالح هنا في مصر قليل وانت تلقي كاين الكوكاو، كاين المكسرات، كاين كل شيء. اول حاجة المكسرات غالية بزاف بزاف، البرقوق وما يقول له الاوراسيا، البرقوق والمشمش وكل شيء كاينين، mais الغلا الغلا بزاف. mais les caissettes والصوالح واحد اخرين زعما قليل قليل ونشوفهم. انا صراحة في اسكندرية مانيش عارفه لا في القاهرة ولا في بورسعيد ولا في بلاصة واحدة اخرى كاين هاد الصوالح ولا لا. انا في اسكندرية ندور زعما ما نشوفش بزاف les caissettes ولا هاد الصوالح، قليل ونلقى هكا واحد يبيع les caissettes. l'essentiel هنا هادو تاع الطابع. المهم هنا جيت دخلت ال cosmétique. هنا انا في 3 mois، هنا قلت لكم راني من قبل العيد الكبير باسبوع راني هنا في الجزائر الحمد لله، فوتها غاية عقبال كل عام. هنا كان خاصني شامبوان، جيت شريت شامبوان تاني. اختي كتشوف هنا في les lentilles هنا ورحت انا عندي انا راجلي وراجل راجل حماتي، ربي يبارك لهم، عندهم cosmétique، mais كملوا لي صوالح يعني في دا شحال هنا ça y est كملوا لي مع الحمان دوش كل يوم. المهم هنا البنات ها هنا ça y est كملنا كاع صوالح، حنا طالعين. هنا ورانا كنا في باستي، دروك دخلنا وين تيريغو. تيريغو البنات شكون من تيريغو؟ تيريغو ها هنا تيريغو. هنا طلعنا باش هنا غادي نفوتوا على بسيلاك باش نطلعوا كيما قلت لكم. للدار. C'est bon، هنا كملنا كاع صوالحنا، كلشي كمل. هنايا غادي نطلعوا للدار، رانا retard. هنا فتنا على ال rond-point تاع الباهيه، غادي نطلعوا على l'autoroute directement باش نلحقوا بكري. حنا هنا باش نلحقوا بكري. راكم تسمعوا في الحس اللي راه عندنا، احنا بزاف الناس ما جاوش في العرس، راهم يجوا يحمدونا الاولاد، راكم تعرفوا. فسمحوا لي على الصوت اللي راه يطلع dérangement ولا، سمحوا لي. المهم هنا صاي تعشينا. في الليل انا غادي نديروا لخويا الحنه، ربي يكمل على خير يا ربي. مبروك عليه هو ومرته، مبروك على كل العرسان. المهم هنا كانوا شاعلين له الشمع، ها ايوا غادي تحنيه هنايا. هنا بنت عمي غادي تحميه، قصدي عفوا تحنيه. هنايا كان احنا عادتنا في وهران، مانيش عارفه كاع الوهرانيات لا كيف كيف ولا لا، خلطناها بالمازهر، روناها بالمازهر. هنا بنت عمي دارت لها الدولاره، كان يزعق معاها قال لها غادي نفحت لك بيها. هنا واخيرا انا في ال cortège البنات، انا والله لا كنت لابسه الشدة، كان راسي درني وكنت دايخه، شفتوا الشدة كتزير على الراس وكنت دايخه وكل شيء، mais قلت نشارك معاكم هاد الاجواء. شاركت معاكم ال cortège. هنا صاي كنا دينا رفدنا العروسة ورحنا، ما قديتش نصور لكم في الاولى parce que انا كنت راكبه حدا خويا في l'auto اللي كان كاريها، ومن بعد انا نزلت ركبت مع اختي وعروستها ركبت حداه. هنا صاير انا عند الباب تاع la salle، وصلنا راهم يركزوا فيهم مقرقابو طرمبيطه يا الشيرات، الدعوة راه مخلطه، روحوا روحوا مرحبا بكم. ما تامنوش عقولكم كي فاتت عقوبه لكاع العزاب. المهم هنا المهم هنا صاي كانت فاتت الحنة، ان شاء الله عقوبه لكل البنات والشاشره ثاني اللي بقاو. هنا صاير هي رايحة هي وراجلها، هم لابسين la robe blanche، هم دايرين لهم ديك الاغنية تاع بلال الصغير. ما تنسونيش بالاشتراك وال j'aime. Bye.